السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم غادي نوريكم واحد الرشيمه ديال الحصيرة مخدومة بالسلسلة. هي كما كتشوفوا راه حنا خدمناها، واخا ما صورتش معاكم كيفاش كتخدم. هنايا راه درت ليها الدرس ديال الفراشة، خادمه باللوينات اللي خدمت بيهم، مدخله لها جوج لوينات، هي بال rose وخدمتها بال rose ودخلت لها هاد ال pistache وهذا اللوين اللي بحال الصفر، وكل الدريس هو هنا خادمه بلون. شفتوا دابا انا غادا نوريكم كيفاش يتخدم هذا الدرس. هاد السنينات ديالو من الفوق راه سبق وخدمه معاكم، راه كاين في القناة. انا نوريكم كيفاش هاد السنينات كيدوزو من فوق الدرس. شفتوا بحال هكا ما كنفوتو حتى غريزة. شفتوها؟ نهزو هاد العوينة هادي جوج ليات على البرة باش نخدمو هاد السنينات من الفوق. شفتوا انا مطولة الخيط شوية. هاد الحرير اللي خدمت به بارمه على جوج شعرات، مع هاد الخدمة كتكون عريضة شوية. الا درتي على 3 الشعرات كتجيك عريضة بزاف، كتشد لك المسافة عريضة، خاصك تقسميه على جوج شعرات. شفتوا جوج ليات على البرة. شفتوا كديري لها بحال هكا، تخرجي من وسط هاد الخويط. شفتوا 5 سنينات اللي كتخدمي. شفتوا انا كنحاول ما نزربش. جوج ليات على البرة. شفتوا هنايا خادمه كل الدريسه بلون، وهنايا انا درت من الفوق الغوص، دوزتها كلها بالغوص. شفتوا جوج ليات على البرة. شفتوا هي 1 2 3 4 5، هنايا 1 2 3 4 5. شفتوها دوزي بحال هكا، تخدمي هاد الغريزات اللي هنا في الجنب هادو، ما ديريش ليهم السنينات. نهزو هاد العوينة بحال هكا، جوج ليات على البرة. شتيها بحال هكا، نهزو هاد العوينة، ما تزقلي حتى عوينه، كاع هاد العوينات اللي كاينين تخدمي فيهم غريزة غريزة، كيدوزو كلهم بالسنينه سنينه تتسالي. شتيها كيجي زوين هذا الدرس ديال الفراشة، ولا رققتي ليه الخيط كيجي متقون وزوين. شفتوا بحال هكا، انا كنحاول ما نزربش باش تفهموا الطريقة. بحال هكا شحال هذا ما بقيتش حطيت معكم حتى فيديو. شفتوا كتمي غادا بشوية بشوية، يا راه مخدومة غير بالحصيره، ولكن دوك اللوينات ال gourmette كتبان لك كلها بحال رشمه مزوقاها، كتجي زوينة بحال هكا. وفي جنب هاد الغرزه الاخرى كندير غريزة بحال اللي عقده باش ما تبقاش تدور هاد السنينه بحال هكا. شتي تهودي بهاد الغريزات هكا، ديري لها بحال هكا. هاد الضربة الاولى، هاد الثانية، جوجات. كترجع لهاد الغريزة الاولى، غتلوي جوج ليات على البرا بحال هكا باش ديري لها الرويس ديالها. شتي ها هي كيجي عندها الرويس ديالها، تجي بحالها بحال الفراشة. شتي بحال هكا. ونهزو من لهنا جوج ليات على البرا، غنخرجو من لهنا بحال هكا. شتو، ونعاود نضرب هنا ضربه واحدة اخرى بحال هكا باش ما شتو باش تجي ما تدور لا هك لا هك، تجي مزيره ديك الغريزة بحال هكا. جوج ليات على البرا بحال هكا، كتجي زوينة هاد الرشيمه بحال هكا. درس زوين كيجي واقف وزوين. شتيها بحال هكا، ديما جوج ليات على البرا، تمي غادا به محسوب داكشي بحال هكا. جوج ليات على البرا. شتيها voilà، ها الغريزة هي الاخرى اللي غنخدم، حتى هي جوج ليات على البرا بحال هكا. ديري لها هنا في الجنب باش يهبط لك الخيط وتخدمي. ديري ضريبة من لهنا، ضريبة من لهنا، هما هاد العوينات ديري ضربه ضربه حبكات. شتيها، نهزو هاد العوينة هادي نديرو فيها سنينه هادي، تمي غادا طالعه مع الهرم. شتي هذا بحال هكا، كتمي غادا بشوية باش تجيك الخدمة متقونه وزوينه. شتيها بحال هكا. الحرير الرقيق كيجي زوين في الخدمة، كتجي خدمته متقونه. كل ما رققتي الحرير كتجيك الخدمة ديال الراندا متقونه. غلطتي تجيك دوك العيون كتبان لك بحال اللي مثقبة. شفتوها بحال هكا. باش تشد ليا في هذا ديما هاد الرويس ديال هاد العوينة، كتمي غادا معاها جوج ليات على البرا، كتحاولي هاد الرويس ديري ليه بحال هكا، تعاودي غريزة واحدة اخرى هنا في نفس هذه. شتي راه كتجي هاد الخدمة زوينة. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك والضغط على الجرس وتبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة للجميع. وشكرا.